طالبه، اسم الله عليها، الطالبة طبعا طاقت لنا صوره، كل شيء مبين، الميز مالتها اللي بيه قلم الكحله وقلم الحمرة وال eyeliner وال concealer وهاي الاشياء، المكياج كلها مبينه، ونص الصفحة طالعه. انا شو اسوي؟ انا راح اصحح، انا عندي اختار الاجابة الصحيحه، بدنا نختار من عندك انت شو تستخدمين؟ مكياجات مثلا؟ ان طلعت لي انت صوره المكياجات مالتك ونص الصفحة رايحة مال الورقة اللي انا احتاجها، ليش؟ او قاعدين مخلين على حضنهم، على هنا على رجليهم الورقة ومصورين، طالعه رجلهم ما طالعه الورقة. انا شو اسوي رجل؟ شو اسوي بيه؟ انتم ملاحظين الصور اللي توصلنا مال الامتحانات شلونها؟ لو ظلمه، لو مسويت لي فلتر، انا انت تفلترين الورقة ليش؟ يعني okay ورقة تتفلتر ليش؟ بشره حتى تتفلتر. انا من اخذ صور مشايفين بالانستغرام الا افلتر. okay ماشي، الصورة تتفلتر مال الامتحان شكو. اما البنات فالبنات مسوي تاخذ لي لوبات هيجي، توقف لي الورقة، هذه ورقة مو تبغى تجيب لي اياها؟ ولا زحمة عليك، خلي ما طول اني حكيت بعد ما اقدر اسكت، انا مو بيدي. زين لازمي لي الورقة، انا اسلامية، لازمي لي الورقة هيجي وطاقت لي صوره. اي مو انت الاجابة ها طبعا يعني من لازم الورقة هيجي اكلرك مسويه، فبالتالي اضطرها مغطي لي نص الاجابة. الزاوية يجوز رايحة ثيتا، شوف شنو رايح وياها يا معوده، بس اريد نعرف هنا ايش كاتبه. انت اذا اصبعك هالكبرى زائد الاظفر هيش رايح، هاي الصفحة كلها رايحة، اذا شلون راح نصحح احنا عيني؟ المصايب كلها من البنات.